السلام عليكم اخوتي، فيديو جديد. الا كان كيعجبكم هادشي اللي كندير، ما تنساوش ديروا جيم وتخليو شي تعليق فيه الراي ديالكم، وديروا ابوني باش ديما يطلع لكم الجديد، وما تنساوش تفعلوا الجرس. وشكرا، فرجة ممتعة. أهلا وسهلا بكم متتبعي قناة عديل بيكاسي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، متمنياتنا لكم بدوام الصحة والعافية إن شاء الله وبحول الله. مرحبا بكم في قناة عديل بيكاسي. إذا اتجهنا للأمام نمشيو اتجاه باب القاري اللي معروفة بمدينة مكناس. كذلك أحد الأبواب اللي قدامنا وهي باب النحاس. هذا الباب هذه كتسمى باب النحاس، وعلى اليسار ديالنا كيتواجد الضريح ديال المولى إسماعيل. إذا رافقونا في هذه الجولة الجميلة من العاصمة الإسماعيلية مدينة مكناس متتبعينا الكرام الهائلة بأسوارها الإسماعيلية. كذلك باب أخرى اللي هي باب الرئيس، كذلك معروفة هذه البلاصة هذه صراحة منظر رائع وجميل. وكذلك هاد الطريق هذه كتسمى بسراق معروفة في مدينة مكناس. إذا متتبعينا رافقوني باش نقوموا بهذه الجولة وتمشيو معايا تكملوا الطريق داخل مدينة مكناس الجميلة. وكيف ما كنقول دائما وأبدا، قناة عديل بيكاسي لا تطمح لشيء غير إرضائكم متتبعين الكرام، غير تقاسم معكم كل ما هو جديد، تقاسم معكم كل ما يليق بمستوى رقيكم متتبعين الأعزاء. اللي بغيت نشير ليه المتتبعين ديالنا بالنسبة لهذه الأسوار، هناك 3 أنواع من الأسوار: أسوار المدينة الإمبراطورية، وأسوار المدينة العتيقة، والجدران الثانوية أو الموجودة في الضواحي. تتميز هذه الأسوار بحجمها الضخم والدفاعي، مشكلة الحصن العسكري للمدينة الإسماعيلية، ويتراوح ارتفاع جدرانها بين 7 و 15 متر، فيما يتراوح سمكها بين 1.5 متر إلى 3 أمتار. ويمكن القيام بجولة عبر هذه الأسوار معنا أيها المتتبعين عبر السيارة. فصراحة جمالية الأسوار والأبواب مليئة بعدة أبواب مدينة مكناس العتيقة. ولكي يكون عطاؤنا متبادل، كنقول لكم متتبعينا الكرام مزيد من التشجيع، مزيد من لايك، مزيد من بارطاج، باش نقدم لكم كل ما هو جديد وكل ما يليق بكم متتبعينا الكرام. إذا المتتبعين ديالنا على اليمين ديالنا باب الناعورة، ثم غنوجدوا باب آخر اللي أمامكم على الشاشة باب القصبة. كيف ما أسبق لي وشرت ليه، فمكناس معروفة بالأسوار وعدة أبواب اللي ظلت مشهورة بها كباب الخميس مقام سنة 1973، وباب الجامع المشيد سنة 1678، وباب بريمة، وباب السيبة، وباب جديد، وباب بردعاين، وباب منصور. الأضخم الأبواب بالمدينة هو باب منصور، الباب المؤدية إلى قبة الخياطين. وهذه هي قناة عديل بيكاسي اللي ديما كتجيب الجديد، اللي كيليق بمستواكم متتبعين الكرام، كيليق بمستوى الرقي ديالكم، كيليق بالذوق ديالكم الراقي. احنا ديما معكم، خليكم كدعمونا بلي لايك بلي بارطاج، ما تبخلوش علينا، احنا ديما معكم.
وكان خص هنا بالذكر الجالية ديالنا المغربية المقيمة بالخارج، اللي كنتوصلوا بالرسائل ديالها، بالدعم ديالها، بالتتبع ديالها، اللي كيفرحنا وكيشجعنا باش نعطيو الجديد. تنقول لكم ما نسيناكمش، راكم في البال ودعمونا. وتحية لجميع المغاربة داخل وخارج أرض الوطن. ولعطائنا بقية. وصلنا لنهاية الفيديو متتبعينا الكرام، كنتمنى نكون عند حسن ظنكم باش نقدم لكم دائما الجديد، وما تنساوش تدعمونا بلي لايك، وشكرا لكم بزاف. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب به، وللمزيد اشترك في القناة لطفا وليس أمرا. فعل الجرس لتتوصل بكل الفيديوهات الجديدة.